السلام عليكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نكملو تتمه نتاع تدريجوج. نديرو نخدمو ليكزارسيس تاعي. ليكزارسيس تاعي كيقول لك لا بيرميتيلاسيون سويفي ديدروليز اسيد دان دي اولوزيد. غادي يكون هنا ليكستريميتي ريدكتريس وهنا ليكستريميتي نون ريدكتريس. انا قلت لكم علاش في فيديو نتاع التدريب الاول نتاع ليكزارسيس زاوج. هادي تلقاو ليها لتحت، غادي نخلي لكم مناطق دقيقه اللي شرحت فيها كي نديرو نعرفوا هاد ليكستريميتي ريدكتريس من هنا وليكستريميتي نون ريدكتريس من هنا. ديولوزيد ريدكتور دون ابري كروماتوغرافي دو تاش ديفيرون. عطانا هذا وهذا نفس الشيء. الاولى جوج ثلاثة أربعة تخي ميتيل دي هكسوز الزوجة، يعني نخدمو بعدا هادي الاولى دي هكسوز، يعني لي كربون نون ميتيلي لي كربون نون ميتيلي هما C1 C5 و C6. واش غادي يديرو؟ قلنا C1 C5 يديروا هادي يدير لو بون اوزيديك، يعطيونا سيكل بير. C6 هادي يدير لا ليزون اوزيديك. هادي حقاش نشوفوا السؤال الاول واش عطانا، ما قالكش واش ما قالناش كو بوتون ديدوير دو سي ريزولطا، قالنا ديتيرميني لا سيكل دي زوس. الاولى بيران، ونشوفوا الثانيه قالك جوج ثلاثة أربعة تخيميتيل. هذا ماشي هكسوس، هذا بنتوز. لي كربون نون ميتيلي هما C1 C5 و C6. C1 C5 يديروا لو بون اوزيديك، يعطيونا بيران. C1 هادي دير لا ليزون اوزيديك و C6 هادي يكون ليبر، هادي يعطينا هذا بيران. دونك لا ناتور دي سيكل سون دي بيران. قالك المعلومه الثانيه، قالك لو بنتوز بار سانتيز دو كلياني فيشير. لا سانتيز دو كلياني فيشير نعطيكم مثال. عندنا لو غلوكوز، مثال بار لا سانتيز دو كلياني فيشير كنشوفوا لو كربون الزاوج كنشدوه وكنزيدو فوقه كربون، الزاوج كيولي ثالث. سي اش هذا دي عطينا جوج، سي اش او هذا هو الكربون. نكتبوا حنا لا ستركتور اللي عندنا ونشدو هاد البلاصه تاع الكربون الزاوج ونزيدو لها واحد الكربون هناك. كاين جوج حالات، يا اما يكون هكا يا اما يكون من هاد الجهه. هذا مثال باش تفهموا، يا اما يكون من هاد الجهه يا اما هادي يكون من هاد الجهه. هذه هي لا سانتيز دو كيلياني فيشير. قالك لا بنتوز par synthèse de Killiani-Fischer ne provient pas du T-triose mais du D-érythrose. قالك هاد البنتوز ما كيجيش من التريوز ولكن كيجي من الاريتروز. هم عطاونا هنايا لا ستركتور تاع اريتروز و تريوز، ما عرفتش واش في ليكزام يقدروا يعطيوها لنا ولا لا، ولكن حنا نعقلوا عليها. قالك كيجي هاد البنتوز الاصل ديالو اريتروز. حنا نبداو نخدمو نديرو الاريتروز لا كيلياني دو فيشير. قالك نكملو سو ميم بنتوز كوندوي بار لا ميم سانتيز ا دو دي هكسوس دون اوكان ني غلوكوز ني مانوز. قالك ما خصناش نلقاو لا غليكوز لا مانوز. حنا نبداو نديرو اريتروز ليريتروز اللي جا منها هاد لو بنتوز ونبداو نديرو لا كيلياني دو فيشير. لا سانتيز دو كيلياني دو فيشير CHO CH2OH. نتيجه كنديرو على OH. هذا دي اريتروز.
نديرو له كيلياني دو فيشير، نديرو له حتى نلقاو الجلوكوز. قالك كي ريزولت هاد لو بنتوز كيجي من لي غيتروز، يعني هادي يا اما غادي يكون هذا يا اما غادي يكون هذا، واحد فيهم. حنايا واش قلنا في لا سانتيز دو كلياني فيشير؟ هذا لو كربون الزاوج غادي يولي ثالث، وقبله نزيدو واحد الكربون سي اش او، هنا سي اش 2 او اش، هادو يبقاو. هذا ديوت نديرو واحد هنا، هذه الحاله الاولى، ولا يكون هكا سي اش 2 او اش. هذا لو ريبوز دي ريبوز، وهذا دي ارابينوز. دركي هاد لو بنتوز غادي يكون يا اما دي ريبوز يا اما دي ارابينوز. باش غادي نعرفوها حتى هما نديرو لهم لا سانتيز دو كلياني فيشير ونشوفوا واش غادي يعطيونا. الا هذا عطانا الجلوكوز والمانوز، يعني هذا ماشي هو لو بنتوز، يعني هذا هو لو بنتوز. الا هذا اللي عطانا الجلوكوز والمانوز يعني هذا هو لو بنتوز. حنا نديرو لا سانتيز ونشوف. سي اش نفس الشيء، هذا تولي هكا، ونديرو لها هذه. هذا كنظن لالوز دي الوز، والحالة الأخرى اللي كانت من هنا دي اغوز. ياك ما عطاوناش الجلوكوز والمانوز لحد الان، حنا عاد مازال ما عرفناش. نشوفوا هذا واش غادي يعطينا. هذا سي اش او غادي يعطينا هكا، ونزيدو هذه الحالة الأولى. وهذه الحالة الثانية سي اش 2 او اش. إلا لاحظتوا هذا راه جليكوز وهذا المانوز، هذا جليكوز وهذا مانوز، هذا المانوز. دونك هادو قلنا ما فيه ني جلوكوز ني مانوز، دونك مش هذا هو لو بنتوز. دونك الوغ هذا هو لو بنتوز. قالك ديتيرميني لو بنتوز، دونك الوغ لو بنتوز c'est le ribose. هو لو بنتوز سي لو ريبوز. حد الان حنا مزيانين. قالك l'oxydation par l'iode au milieu، l'iode هو I2 au milieu alcalin de ce diholoside suivi d'hydrolyse acide libère l'acide déglyconique. هذا واش كيعني ان لو غلوكوز راه في الاكستريميتي ريدكتريس libère le déglyconique. حنا ديجا عرفنا لو بنتوز هو لو ريبوز، هذا هو. دونك هاد لوكسيداسيون عطاتنا لو ديغلوكونيك. دونك الثاني هاد لو ديهكسوز هو لو غلوكوز، وكيتواجد في الاكستريميتي ريدكتريس لحقاش عطانا l'acide dégluconique. هنايا ها هما قالك après l'oxydation de ce diholoside on a libération de l'acide dégluconique. Donc le glucose est à l'extrémité réductrice. هو في l'extrémité réductrice من هنايا. On a le déribose en extrémité non réductrice et pas hydrolysé par le alpha oxydase. Donc bêta déribose. نديرو لا ستركتور ديالو. حنا عندنا الريبوز داير هكا، لا ستركتور لينيير سي اش 2 او اش. فاش نديرو لا ستركتور سيكليك ديالو، قلنا لي على اليمين كيكونوا لتحت سي اش 2 او اش. غادي يكون ليي، حنا قبيله قلنا ديجا قلناها. لو بنتوز هاد الاول هو لو هيكسوز، هو لو بنتوز. قالك قلنا بلي راه ليي ب
لو كربون 1 لو كربون 6 ليبر، وهذا كتعطينا بيغان. والهكسوز اللي لقيناه هو الجلوكوز، هادي يكون ها قال لك سي 6 هو اللي كيدير لا ليزون اوزيديك سي اش 2 او اش. هاد سي 6 هو اللي كيدير لا ليزون اوزيديك، وهذا ليبر، هذا ليبر. دونك صافي ما بقينا والو، بقينا نجمعوه، هذا وهذا. هادي يعطينا هكا، راني كنقول من هادو اللي استنتجناهم راني كنولي نقولهم. سي اش 2 او اش، هذا لو ديريبوز، هنا غادي يكون داير لا ليزون مع لو كربون 6. هذا ليبر صافي. وباقي لنا اسميه درك، هنا اسميه. هذا لو بيتا دي ريبو بيرانوزيل 1,6 جلوكو بيرانوز لحقاش هذا في الاكستريميتي ريدكتريس. صافي كملنا التدي ديالنا، وان شاء الله تكونوا فهمتوا. بسلامه للتدي الجاي ان شاء الله. بسلامه.